صحاك الشوق من نومك وبقلبي. احلى شي، شوفوا لي هالكلبة شو محظوظة، عايشة بقصر وعندها أوضة طويلة عريضة إلها وعندها تخت إلها لحالها، وحياة الله حياتها أحلى من حياتي. أنا بتمنى يكون عندي تخت، أنا بعد بنام مع أهلي بنفس الأوضة وعلى نفس التخت تاعهم، لأن ما عندي أوضة وما عندي تخت، والفرشة اللي بننام عليها فيها جورة بالنص، والتخت كيف ما أتحرك عليه بصير يعمل أصوات إيو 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 إيو. حمامة للكلبة أجمل وأفخم وأحلى من حياتي وأحلى من بيتي وأحلى من وجهي وأحلى من شكلي. ولك أول مرة بحياتي بغار من كلبة، ولك يا ريتني خلقت كلب وما خلقت إنسان. امبارح علقت مع رفيقي، قام قال لي يا كلب، قمت أنا زعلت وعصبت، ليه بده يشبهني بالكلب؟ كان لازم انبسط، ولك كان لازم حس بالشرف إنه هو شبهني بالكلب، إذا هيك حياة الكلاب. لا كتير هالقد، عن جد كتير هالقد. ولو الكلبة ما بتشرب مي عادية، لا بتشرب ماء بالورود، وأنا بشرب من مية الحمام، بشرب من مية الحنفية، بشرب من مية المجارير، والكلبة ما بتشرب إلا ماء بالورود. هيدا الفيديو دمر لي معنوياتي وحياتي ونفسيتي. كل يوم الصبح هيدي الكلبة بتقوم تعمل صبحية بين الشجر والورود وعلى زقزقة العصافير، وأنا إذا بدي أعمل صبحية هون بالبيت بسمع حدا عم بيصرخ بطاطا للبيع، بسمع جارتنا على الطابق الخامس عم تتخانق مع جوزها وعم بتقله طلقني طلقني.